السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نتعرفوا على لا بروبريتي ترانزيسيون. لي ترانزيسيون تقريبا راهم بحال لانيماسيون. دونك الا بغيت باغ اكزومبل في الهوفر، دونك الا حطيت الكورسور هنا نرد هاد لا طاي ا 100% بواحد الترانزيسيون، بمعنى ماشي يمشي ديريكتومون ل 100%، حيت ممكن ندير هنا width 100%، وفاش كنحط على هنا الكورسور كيمشي ل 100%. ما بغيتش يدير هاد ترانزيسيون ديريكتومون، يعني من هاد 200 بيكسل ل 100% ديريكتومون. بغيت يدير واحد ليفي بحال دابا يتمشى لي بلا ميثود لينيير ولا شي حاجه اخرى. دونك كنقول ليه علاش من بروبريتي في سي اس اس غادي نطبق ديك الترانزيسيون. باغ اكزومبل غندير ترانزيسيون بروبريتي وغادي نقول ليه الويدث. دونك هنا كنقول ليه على لا لارجور، هاد لي في ديال لا لارجور خاص ندير اون ترانزيسيون من 200 بيكسل ل 100. كيفاش غادي شحال من وقت غادي تاخد هاد الترانزيسيون؟ دونك هادي ترانزيشن دوريشن، دونك غنعطيه باغ اكزومبل 2 سكوند، وغادي نقول ليه كيفاش غادي تمشي. دونك هادي فونكسيون لا ميثود كيفاش غادي تمشي. غنقول ليه باغ اكزومبل لينيير، يعني غتمشي متواصلة، دونك شوية بشوية في 2 سكوند توصل ل 100%. الا غادي نتسنى، دونك الديلي اللي غادي نتسناه هو ترانزيشن ديلي. دونك هذا لو طون او بيان لو طون ا اتونت او بيان لو طون داتونت، شحال غادي نتسنى. بار ديفو راه هي 0. دونك غنشوفو دابا راه كيمشي هذا من 200 بيكسل ل 100% بواحد ليفي اللي هو لينيير. ممكن ندير ستيبس، مثلا الخطوات. دونك ندير 20 بيكسل بار حتى ل 20 بيكسل جوسكا لا فان. دونك غتشوفوا لا ميثود كيفاش كيتمشى. كاينين بلوزيور ميثود كيفاش تمشي من ليطا 1 جوسكا ليطا ان. ممكن نزيد aussi par exemple background color. دونك غنطبق هاد الترانزيسيون على background color وعلى الويدث. دونك في هاد هوفر خاصني نبدل background color، غيمشي من لورانج جوسكا براون، دونك من لورانج جوسكا مارون. دونك غتشوفوا ولكن غادي يستغرق 2 سكوند باش يتحول من لورانج لبراون. يبان لكم راه كيتبدلوا بجوج. نزيد لو طون باش يبان لكم داك ليفي. دونك في 5 سكوند، دونك هذا كيتعطل والكل حتى هو شويه بشويه كيتحول من الاورانج لبراون. ممكن عاوتاني نزيد حاجه اخرى، نزيد باغ اكزومبل هذا، نزيد شي دي بروبريتي اخرين. الا بيت نقول ليه على لي بروبريتي كاملين خاصني نطبق هاد الترانزيسيون، كندير all، بمعنى لي بروبريتي كاملين اللي تحولوا من هاد ليطا لهاد ليطا غادي تطبق عليهم هاد ترانزيسيون. دونك هذا هو المعنى ديال all، يعني توت لي بروبريتي. ممكن نديرو واحد لا ميثود نجمعو هاد لي بروبريتي كاملين في وحده، هادي كتسمى سوبر بروبريتي اللي هي ترانزيسيون دو بوين. كنعطي في الاول علاش من بروبريتي، ندير باغ اكزومبل باكغراوند كولور ولا all باش نعني كلشي. كندير اسباس، كنزيد لو طون 2 سكوند. اسباس كيفاش غادي نمشي من ليطا 1 جوسكا ليطا 2، غندير لينيير، ومن بعد غندير لو طون داتونت. كتشوفوا انه راه كتخدم في 2 سكوند. دونك هذه لينيير. دونك هذه هي لي ترانزيسيون كيتخدموا بزاف هادو في لي بوطون. دونك باش نزيدو ديفي كنكليكي، كندير الا درت هوفر اوتوماتيكمون كيتحول الباك جراوند كولور في اون ترانزيسيون باش ما يكونش داك التغير المفاجئ كما درنا الا حيدنا هاد لي ترانزيسيون. الا حيدنا باغ اكزومبل هادو،
كتشوف انه دغيا من 200 بيكسل اورانج ل 100، يعني من ليطا اكس ليطا ايغريك ديريكتومون بلا ما تكون واحد الترانزيسيون اللي غتكون بيناتهم، بمعنى واحد لي في اللي غيكون ما بين ليطا 1 و ليطا 2. دونك لوبجيكتيف ديال لي ترانزيسيون هو انه داك التغير المفاجئ اللي غنديرو نهرسوه بواحد لي في. دونك هذا هو لوبجيكتيف ديال الترانزيسيون. حتى لي زانيماسيون تقريبا كيتخدموا بنفس الطريقه. دونك كاينه الترانزيسيون بروبريتي اللي هي كنحددوا علاش من بروبريتي ولا اشنا هما لي بروبريتي ديال سي اس اس اللي غادي نطبق عليهم ترانزيسيون. ترانزيشن دوريشن دونك هي لا دوغي ديال ترانزيسيون. ترانزيشن تايمين فانكشن هي لا فونكسيون لا ميثود كيفاش نتحول من ليطا 1 ليطا 2، و بار ديفو كتكون لينيير، خصوصا الا كنهضروا على لا لارجور. ترانزيشن ديلي هي لو طون داتونت، دونك شحال غادي نتسنى قبل ما نلونسي هاد الترانزيسيون. وكاينه سوبر بروبريتي اللي هي ترانزيسيون اللي ممكن نجمع بها هاد ربعه، كنعطيها بروبريتي ولا دوري ديال ترانزيسيون ولا فونكسيون لا ميثود كيفاش نتحول من ليطا اكس ليطا ايغريك، او لو طون d'attente ou la durée d'attente. Donc merci pour votre attention et à la prochaine.